مازال الإيرلنديون يغنوا قصيدتهم الشهيرة The Sack of Baltimore، واللي يقول فيها بيت من أبياتها يقول: إن الجزائري أصبح سيدا علينا، إن الجزائري أصبح سيدا على بالتيمور. أنا نحب التاريخ ونبحث في ثناياه، وتبعت قصة هذا البيت وهذه القصيدة، واللي ما زالت إلى اليوم تغنى كتراث شعبي في إيرلندا. It was an early morning in 1631. The men were riding featured south of استوحى منها شعراء وموسيقيين كبار أعمالهم الفنية والدرامية. ولقيت أنه القصة عندها بالضبط 390 سنة، يعني أحداثها كانت في 1631، وين كانت البحرية الجزائرية مسيطرة على البحر الأبيض المتوسط بدون منازع، وكانت وقتها هي أكبر قوة في هذه المنطقة، تدفع لها السفن الأوروبية والأمريكية الجزية والضريبة على كل مرور في هذا البحر. في هذه الفترة كان البحار الشجاع والجريء مراد رئيس الأصغر، وبعد ما رضخت له كل سواحل البحر الأبيض المتوسط من اليونان وإيطاليا وفرنسا وإسبانيا، قرر أنه يكسر شوكة بريطانيا اللي بدأت تقوى وبدأت بتقديم قوتها البحرية كقوة لا تقهر في المحيط الأطلسي. ولهذا قرر أنه يوسع فتوحاته ويغزو بريطانيا وإيرلندا وإيسلندا، وبالفعل جهز مع فريق من البحارة الجزائريين، وانطلق فقط بمركبين كبار واتجه بهم نحو إيرلندا. مراد رايس لما تعدى السواحل الإسبانية والبرتغالية واقترب شمالا من الجزر البريطانية، لقى سفينة حربية بريطانية في طريقه وأجبرها على الاستسلام، وأسر كل اللي كانوا فيها وقادها معاه ضمن رحلته نحو إيرلندا. وفي يوم 20 جوان 1631 وبعد منتصف الليل بقليل وصل للشاطئ لمدينة إيرلندية في الجنوب اسمها بالتيمور. نزل بالجنود تاعه واقتحم القلاع والحصون وأسر مئات الإيرلنديين والبريطانيين. البريطانيين بالمناسبة كانوا في الأصل مستعمرين جدد لهذه الأرض، إيرلندا ما كانوش سكان الأصليين. وبعد طلوع الشمس كان الجزائريون قد أنهوا مهمتهم، حيث ربطوا أكثر من 200 إيرلندي وبريطاني، كتفوهم وحملوهم في سفنهم وعادوا بهم إلى الجزائر مع السفينة البريطانية اللي اغتنموها في طريق ذهابهم، ولم يتركوا خلفهم إلا عشرات الفارين إلى القرى البعيدة وقتيلين 2 ممن قاوموا وما حبوش يستسلموا للأسر. هذه الضربة اللي قادها مراد رايس الأصغر أحرجت بريطانيا كثيرا على الصعيد السياسي والعسكري، وهذا الشيء اضطر القنصل البريطاني في الجزائر بعدها أنه يتوسل إلى الباي في العاصمة باه يرجع الأسرى وما يبيعهمش كعبيد في سوق النخاسة الجزائري، لكنه لم يفلح وقد بيعوا بالفعل، يعني منهم زوج من بعد رجعوا لإيرلندا، هربوا. الإيرلنديون كانت لهم هذه الغارة الخاطفة بمثابة صدمة كبيرة، وجعلتهم يكتبوا عليها شعر تراجيدي ويتنقلوه كموروث شعبي راهم مرسخ في أذهانهم إلى اليوم. وفي القرن الثامن عشر افتتح أحدهم حانة في إيرلندا في بالتيمور سماها نخب الجزائر، واللي تحولت اليوم إلى فندق لازال يحمل نفس الاسم، فندق الجزائر اسمه، تخليد لتلك الحادثة اللي يعتبروها غير قابلة للنسيان. وبعدها بقرن كتب شعراء آخرين قصائد وأعمال أدبية عن هذه الغارة، غارة بالتيمور في إيرلندا. وفي السنوات الأخيرة أكثر عادت الحادثة إلى الواجهة من خلال معزوفات موسيقية حزينة يعزفها الإيرلنديون، وأنا شفت بعضها على يوتيوب. وصنعوا أيضا تمثال مراد رايس الأصغر بملابسه البحرية الجزائرية وحطوه في المتحف. وهذه القصة يعني على قد ما هي غريبة ومخفية في أعماق التاريخ، إلا أنه لما تطلعها وتكشفها تلقى أنه المحتوى بالإنجليش موجود كثير على ما يسمى The Sack of Baltimore، موجودة القصة شائعة عندهم كثير. يعني هذه حبيت نشاركها معكم، نتمنى أنها تكون إضافة جديدة لمعلوماتكم التاريخية.